عليكم السلام، أهلا بكم أحبتي في هذه الحلقة رقم 203 من برنامج لحظات قرآنية، وعنوانها الله أكبر. في قاضي عادل جاء في العصر العباسي الثاني، في وقت تحكم الظلم واستشراء نفوذ القادة الأتراك وتحكمهم في الخلافة العباسية وقتلهم بعض الخلفاء وسملهم أي إحراق عيونهم بالحديد المحمى. وكان من ضمن القوات دول كان قائد فظيع جدا، كان اسمه موسى ابن بغع، مشهور بعسفه وظلمه، وكان بيرعب الخلفاء العباسيين. هذا القاضي عاش في عصر هذا القائد التركي المتجبر. وأحمد بن بوديل توفى سنة 258 هجرية. القصة بتاعته إن موسى ابن بغى اللي هو ذلك القاضي التركي الفظيع كانت له ضيعة في منطقة الري في فارس، وجنبها ضيعة تانية فاشتراها. كان ضمن الضيعة التانية ديت سهم لولد يتيم. لا يمكن شراء هذا السهم في الضيعة دي إلا بموافقة القاضي اللي هو ولي أمر اليتيم. القاضي ده كان هو أحمد بن بوديل يرحمه الله جل وعلا. فكاتب أو السكرتير بتاع موسى ابن بغى سافر من بغداد إلى منطقة الري عشان خاطر يخلي القاضي يوافق على بيع السهم ده لموسى ابن بغى، وبالتالي تبقى الضيعة الباقية دي كلها أصبحت ملك كامل له. فالقاضي رفض ابن بوديل وقال لسكرتير صاحبنا موسى بن بغى، قال: ما باليتيم حاجة إلى البيع، ولا آمن أن أبيع ماله ومستغن عنه فيحدث للمال شيء فيضيع عليه. يعني أنا ما أمنش إن أنا يعني هديله فلوس، الفلوس تضيع، لكن هو أحسن شيء ده إن حقه السهم بتاعه موجود. فالكاتب قال له: خلاص يعني نشتريها بضعف ثمنها. فقال له القاضي: ما هذا لي بعذر في البيع. فظل الكاتب يلح على القاضي والقاضي يمتنع. فالكاتب في الآخر ضجر وقال له: أيها القاضي، بيخوفه يعني، أيها القاضي، إنه موسى ابن بغى، اللي بعتني ليك موسى ابن بغى، أنت مش واخد بالك ولا إيه؟ فقال له القاضي: أعزك الله، إنه الله تبارك وعلا. يعني أنا ما بخافش من موسى ابن بغى، أنا بخاف من الله جل وعلا. الله أكبر من موسى ابن بغى ومن غيره. فالكاتب استحيا وخشع ورجع يروي القصة إلى موسى ابن بغى. فموسى ابن بغى بكى وظل يقول: إنه الله تبارك وعلا. وقال للكاتب: لا تعرض لهذه الضيعة، وانظر في أمر هذا الشيخ الصالح، فإن كانت له حاجة فاقضيها له. يعني لما قال له إنه الله، يعني الله أكبر. الله أكبر هي أكبر كلمة تدل على الخشوع. من أجل هذا تتكرر في الصلاة. يعني الله أكبر من أي مخلوق، الله أكبر من أي جبار، الله أكبر من كل ما عداه. حين تركع تقول الله أكبر، حين تسجد تقول الله أكبر، حين تبدأ الصلاة تقول الله أكبر. ده معنى الله أكبر. هذا في الإسلام. طيب، الله أكبر بقى في الدين السني بتعمل إيه؟ مجموعة من الرعاع المصريين في الصعيد طردوا سيدة قبطية وعروها في الشارع وهم يهتفون الله أكبر.
أنا قضيت ليلة لم أنم لما رأيت هذا في الفيديو. الذين يعني يقتلون الأبرياء، الدواعش والوهابيين وغيره، يقول لك الله أكبر. الذي يفجر نفسه يقول لك الله أكبر. أصبحت كلمة الله أكبر بتخوف الجماعة الأوروبيين والأمريكان وكل الناس، أصبحت علامة على الإرهاب. يعني بالعكس تماما، اللي يقول الله أكبر المؤمن يبقى خاشع، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. لكن الكفرة دول يقول لك الله أكبر حين يرتكب إثما عظيما. شوف الشيطان بيلعب بيهم قد إيه. أحبتي، أهلا وسهلا بكم في موقعنا أهل القرآن، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي برنامج لحظات قرآنية. لا تنسوا المشاركة في القناة وأن تدخلوا على الموقع، ففيه الكثير مما تسألون عنه. ولا تنسوا أن تعملوا الشير ولايك، وعليكم السلام.